فارغة، ها ما كان والو، فارغة la rigidité. شوفوها هايدي، ها شوفوا واش كاين، ها اما هاك شوفوا واش كاين. بصح انا وين ما داك الغاشي اللي كانوا عندك، وين راهم؟ وين راهم؟ ايه تفكرت هادوك les toxicomanes تاع الكاشيه تاع راكدين ما يقدروش ينوضوا. رمضان لازم كينوضوا غير ينوضوا يضرب الحبة تاعو ولا يضرب الكارو تاعو، يا اخي يفرم الكارو تاعو. على بيا راك تشرب ديما، على بيا راكم شوية فتاتات كما يقولوا امير سلطان، ها على بيا راكم جردان برك شوية تاع جردان يا اخي، على بيا راكم غير داك شوية. وين راهم الطلبة؟ وين راهم الطلبة؟ خلي ما يقراوش العشية، وين راهم؟ شكون في غير العجاز والشيوخه. شوفوا كيفاش يدير خوباته، حبوا يعاودوا يولدوا، هما كانوا رايحين حبوا يعاودوا يولدوا، كي شافوا الحكومة كي شافوا la police حبوا يعاودوا يولدوا باش يديروا الفتنة. شوفوا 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 شوفوا. شوفوا مليح، شوفوا مليح كيفاش تبلاو. شوفوا هذا واش كاين، ها هذا واش كاين، هذا واش كاين، ها مليك. بصح شوفوا الطبال حبوا يوصلوا. شفتوا باش يشوفوا. شوفوا شوفوا كيفاش راهم يضربوا، هما راهم يضربوا في la police. وهاكما رايحين رايحين بصح كي شافوا la police عاودوا ولاو بالعالم ولاوهم. شوفوا كيفاش راهم يديروا لهم. شوفوا شوفوا هذيك الطفلة الصغيرة، شوفوا شوفوا الطفلة الصغيرة كيفاش تهضر معاه. شوفوا شوفوا كيفاش تهضر مع الطفلة الصغيرة، شوفوا. شوفوا كيفاش تبلاو، شوفوا شوفوا كيفاش يتبلاو. شوفوا حبوا يصدموا في la police، هما اللي حبوا يصدموا في la police. شوفوا عجايب، شوفوا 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 هذوك النساء، شوفوا هذوك النساء كيفاش راهم يديروا، شوفوا هذوك النساء كيفاش تبلاو فيهم. شوفوها bien، شوفوا كيفاش تبلاو، راكم تشوفوا مليح. شوفوا شوفوا كيفاش تبلاو فيهم. شوفوا هذا واش كاينه، شوفوا كيفاش يحقروا حكاري، هما يحقروا راكم، الشعب يحقر فيهم، الشعب يحقر في البوليس. شوفوا شوفوا هما جاو رايحين كيشوفوا البوليس عاودوا ولاو، شوفوا واش راهم يديروا باش الشعب يتبلاو، باش يبروفوكيو الشرطة. شوفوا شو واصلوا، عاودوا ولاو سكارة باش يبروفوكيو الشرطة. شوفوا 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 خلاو، شوفوا شوفوا هنايا واش راهم يديروا، خلاو هادوك اللي كانوا تبلاوهم وراحوا الاخرين. شوفوا شوفوا خلاو هادوك اللي كانوا هنايا راحوا الاخرين. شوفوا. شوفوا دوكا تشوفوا مليح انا كيفاش راهم يتبلاو. هما اللي ما يتبلاو في الحكومة، ماشي الشرطة يتبلاو، هما اللي راهم يتبلاو في الشرطة. ودوك نوري لكم بالبيان، دوك نوري لكم هما تصوروا وحدهم وسوا هاد la vidéo اللي راح نشوفوها دوكا، هما وسوا في اليوتيوب. دوك تشوفوا واش يقول هذاك ال journaliste ولا واحد فيهم تاع الحراك واش يقول، comme quoi ضربوهم وما خلاوهمش يجوزوا. هي كاع خرطي يا اخي، شفتوها في la vidéo تاعي كاع خرطي، شفتوهم يا اخي كي خلاوهم يجوزوا كيفاش تبلاوهم. كانوا رايحين، هما كانوا رايحين la Grande Poste وعاودوا ولاو كي شافوا الشرطة موراهم عاودوا ولاو باش يضربوهم. دوك تشوفوا دوك هادي كيفاش كانوا يتبلاو في الحكومة. دوك تشوفوا مليح كيفاش هاد الحراكيين، هاد كما قال امير السلطان، هاد الجردان كيفاش يتبلاو في الحكومة، كيفاش يعاودوا يدوروا يكونوا رايحين ويعاودوا يولوا باش يتبلاو الحكومة. تشوفوهم مليح كيفاش يتبلاوهم، ومعاهم هذاك الخبيث، هذاك القاصر كما تقولوا نتوما القاصر. يا اخي normalement واحد كي واحد يحبوا يتوشيوه يقعد فيه الشوط. علاش في الحراك وبالعاني باش هاك باش يكاليوه. دوك تشوفوه هو تاني داخل الحراك هكذا. Alors, l'information, c'est que la marche est bloquée par les policiers. Sortie rue Boumendjel, donc début Ben Mehdi. Donc il y a eu quelques... quelques violences. Bouclier contre corps humain. ماشي عسكرية ماشي عسكرية. وعلاش تكتب يا الخبيث؟ واش تاع بلي بلوكاوها؟ ما بلوكاوهاش، خلاوهم يجوزوا، قالوا طلعوا في الخطوة غدا ما كان برك. الخبيث ديال الكذاب، هاك عيناني، هاك la vidéo هاي ورات la vidéo، كذاب خبيث. لازم نمشيو هكا. semble qu'en ce premier jour de Ramadan, les forces de police aient décidé de sévir. حقارين، هذا الشرطة حقارة. ماشي عند ربي تخلصوها. لا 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 لا، سلمية كملوها. لا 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 لا، عند ربي تخلصوها. لا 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 لا. دوكا بهاد la vidéo واش تروحوا تقولوا l'ONU؟ ها؟ دوكا انا نبعث هاد la vidéo l'ONU، واش تروحوا تقولوا حقوق الانسان؟ ها؟ بوليسيه ضربونا، الشرطة حقرتنا، ضربتنا. هاي دوكا ديك la vidéo راهي تبين كلش، la vidéo تبين كلش كيفاش نتوما راكو تتبلاو الشرطة. يا اخي كنتو رايحين la Grande Poste، علاش عاودتو درتو؟ وعلاش كنتو راكو لاتي غير الحكومة؟ يا اخي ما نحاولكمش، ما بلوكاوكمش يا اخي، راهم يمشيو معاكم. علاش راكم تقولوا باللي دوكا واش تروحوا تقولوا لا l'ONU؟ واش تروحوا تقولوا حقوق الانسان؟ واش تروحوا تقولوا؟ مش تبعتوا لهم تقولوا بلي حقرونا حنا؟ دوكا ديك الشعب هو اللي بعث لهم l'ONU، يقول لها شوفي كي الشرطة الحراكيين، ها الشرديمه، ها الجردان كيفاش راهم يتبلاو فينا. دوك الشرطة هي تبعث لهم تقول لهم الحراك ماهمش دايرينو على البلاد، راهم دايرينو علينا. هما اللي يتبلاو في الشرطة، هما اللي يتبلاو فيها الاخر اللي عم تقول ارهابية، مخابرات، هما اللي يتبلاو في المخابرات. شكون اللي يتبلانا في المخابرات؟ ها يعني كي تقولي باللي بوليسيه حكارين، شكون اللي يحكر هنا؟ شكون اللي يطبع الناس خوه؟ بوليسيه اللي يطبع فيكم ولا نتوما تطبعوا فيها؟ يا اخي كنتو رايحين، علاش عاودتوا وليتو؟ علاش كنتوا تبلاو؟ وين راهم الطلبة؟ الطلبة وين راهم؟ كي تبعتوا لها تقول يا اخي تاع الطلبة وحقوق الانسان، ماهوش يشوف بلي ماشي الطلبة نتوما، ماهوش يشوف بلي نتوما voyous ولا retraités. ها هادي فيديو شابه، هادي تسمى فيديو تاع الصح. هيا الرخيص فيكم يديرها، هاي الرخيص فيكم يوري هاد la vidéo، هاي يبعثها l'ONU. ما تخافوش.